السلام عليكم، ورجعنا لكم إن شاء الله بالجزء الثاني لنكفي شرح الاستراتيجية. خلصنا من موضوع المقاومة. إذا المقاومة عند ما بيطلع السعر وبيخبط بمستوى معين، بيرجع بيرتد وبيرجع مرة تانية بيخبط فيه وبيرجع بيرتد. معناتها أنا عندي هون صار في مقاومة ثابتة. عندي مقاومة ثابتة اللي هون بعد ما خبط بهالمنطقة وخبط بهالمنطقة هون وغير اتجاهه، معناتها صار في عندي هاي اسمها هون في عندي مقاومة ثابتة اللي هي هذا الخط. هاي المقاومة. تماما تماما نفس الحكي لما بيكون بالعكس بصير عندي الدعم. الدعم خلينا ناخذ كمان ولو بشكل سريع، معلش. الدعم نفس الحكي. كمان نرسمها بشكل سريع. خلينا نقول في عندي شموع نازلة لهون بهالشكل، ووصل لهالمنطقة هاي ورجع غير أو خبط فيها وغير اتجاهه وعمل صعود. عمل شو؟ صعود. تمام. طلع السعر لفوق ورجع ارتد السعر مثل ما أنا شايفين وخبط هون. تمام. ورجع ارتد السعر إلى الأعلى تماما مثل المقاومة. تماما مثل المقاومة. ورجع ارتد السعر لفوق. معناتها أنا شو صار عندي هون؟ صار في عندي أنا هون دعم. صار في عندي دعم. هون خبط وهون خبط وارتد. معناتها هاي المنطقة اللي هون، هذا الخط الأحمر هذا، صار في عندي دعم، صار اسمه دعم ثابت. هذا الدعم الثابت. وحكينا على المقاومة الثابتة. طيب، كيف بدنا نحكي على المقاومات المتغيرة؟ المقاومات والدعوم المتغيرة هي بتكون بهالشكل. مثلا طالع ونازل وطالع ونازل وطالع ونازل وطالع. تمام. كويس. عندي هيك بيمشي السعر. وين المقاومات المتغيرة والدعوم المتغيرة؟ هون. في عندي هون أنا هذا هون دعم، وهذا عندي هون دعم، عندي هون دعم. هاي اسمها دعوم شو؟ متغيرة. متغيرة لأنه ما رجع لهون السعر، ما كفى السعر لهون ورجع لحتى تكون دعم ثابت، لا، وصل لهون ورجع، وصل لهون ورجع. احنا بنلاحظ انه كل مستوى اعلى من الثاني، معناتها هي اسمها دعوم متغيرة. تمام. نفس العملية كمان بينطبق على المقاومات. وصل لهون وارتد، وصل لهون وارتد، وصل لهون وارتد. معناتها هي عندي هون مقاومات متغيرة، كمان كل واحدة إلى مستوى خاص فيها. تمام. هذا الكلام لازم نعرفه. طيب أنا كيف هلأ بدي أحدد اتجاه السعر؟ اتجاه السعر هو بيمشي مثل ما حكينا بهالشكل. بدنا نحدد اتجاهه. مثلا شو بعمل أنا بشوف أقل قاع وصل إله السعر اللي هو هذا مثلا، هون وهون وهون وهون. هاي أقل قاع عم يوصل إله السعر، هذا اسمه قاع. هذا اسمه قاع. هذا اسمه قاع وهذا اسمه قاع، وهذا وهذا وهذا. تمام. هاي كلها اسمها قيعان. طيب القيمة شلون بدنا نسميها قيمة؟ القيمة هو السعر لما بيوصل إلى الأعلى وبيرتد، بيوصل إلى الأعلى وبيرتد، إلى الأعلى وبيرتد. هلا هون عندي قمم. صار في عندي هون قمة، صار في عندي هون قمة، وصار في عندي هون قمة. تمام. كويس. بدي أحاول إني أختصر بس بطريقة إنه توصل الفكرة للجميع. حلو. وصلنا لمنطقة إنه أو مرحلة عرفنا المقاومات المتغيرة والمقاومات المتحركة. طيب بدي أحدد هلا اتجاه السعر. اتجاه السعر مثل ما أنا شايفين واضح إنه صاعد، باتجاه صعودي، اتجاه صاعد. تمام. تمام. كيف الرسم بدي يكون مشان أدقق على الموضوع وأعرف إمتى بدي
أدخل صفقاتي الشرائية أو البيعية. أنا بجي برسم خط على أقرب قاعين، أقرب قاعين لبعض، وبجيب خط مستقيم، خط مستقيم مثلا هون وهون، خلينا نقول، وباخد خط مستقيم يوصل بيناتن تماما هيك. باخد خط مستقيم بين أقرب قاعين لبعض، وبسحب خط وبكفي الخط لوين؟ بكفيه لفوق. تمام. هلا أنا حددت اتجاه السعر انه صاعد، زائد اني حددت القيعان. عندي هلا هون، في عندي هون قاع، عندي هذا هون قاع، وفي عندي هون قاع، وفي عندي هون قاع. طيب هلا اتجاه السعر صاعد، بالاضافة الى اني حددت القيعان ورسمت بيناتهم خط. ممكن هون انا استفيد من هالحركة هاي، بانه لما بعد ما حددت هون القيعان، تمام، حددت هون القيعان، انا هون عندي هون المنطقة اللي لازم استنى السعر يوصل إلها واخذ صفقة شراء. هون بدي اخذ صفقة شراء. ليش؟ لانه وصل لهون بعد ما انا حددت اتجاه السعر. انا اتوقع منه هلق شو؟ بدي اتوقع منه صعود. اكيد بده يصعد لاني انا حددت اتجاه السعر وبده يعمل صعود. بجي لهالمنطقة هاي، لهي المنطقة، وباخذ انا صفقة الشراء. تمام. علشان هيك احنا بنحدد اتجاه السعر وبنحدد القيعان والقمم. طيب نفس العملية بالنسبة لاتجاه الهبوط. خليني ارسم اتجاه الهبوط مشان احكي على نقطة كمان مهمة كتير. السعر لما بيكون هيك وبينزل وبيطلع بيصحح، بينزل بيطلع بينزل وبيطلع وبينزل مثلا بهالشكل، تمام، هذا اتجاه فينا نقول عنه شو؟ هبوطي، هابط، لانه واضح انه شو؟ هابط، اتجاهه هابط، واضح. تمام. كيف انا بدي ارسم واحدد ايمت بدي ادخل الصفقات مثلا اللي بدي ابيعها؟ هون في نقطة مهمة، لما بيكون الاتجاه هابط معناته انا بعتمد على صفقات البيع، ولما بيكون الاتجاه صاعد انا بعتمد على صفقات الشراء. تمام. هلا مثل هذا الشرط او مثل هذا الشكل، هذا اتجاهه هبوطي، معناته انا لازم اعتمد على صفقات البيع. كيف بدي احدد؟ بحدد بهالطريقة هاي. مثل ما حكينا، انا باخذ على اعلى قمم، اعلى قمم، وبرسم خط من هون لهاي القمة. هذين قمتين كتير مهمات، وبكفي وبكفي. تمام. هيك انا حددت اتجاه السعر انه هابط، وهون بحدد محل ما بدي انا اخذ صفقات. حددت انا هون وحددت هون، هذا اللي حدد لي اتجاه الترند. تمام. معناته انا بنتظر السعر ليوصل لهون، هون، وباخذ صفقة بيع، او يوصل معي لهون وباخذ صفقة بيع، لهون وباخذ صفقة بيع. لانه بدي اتوقع منه شو؟ بدي اتوقع منه هبوط. بعد ما رسمت وحددت القمم، انا بتوقع منه دائما هبوط. هيك ممكن انا استفيد من اتجاه وتحديد الترند. ضل عندنا اتجاه اللي هو ماشي افقي. الاتجاه اللي بيكون ماشي افقي طبعا بيكون فيه العمل خطر كتير، ولا يفضل انه الواحد يشتغل عليه، اللي هو بيكون هيك وهيك وهيك وهيك. هذا السعر او هذا الاتجاه هذا بسموه افقي. ليش؟ لانه لو اخذنا احنا مثل ما حكينا على القيعان، القيعان اللي هي هاي، هذا قاع وهذا قاع وهذا قاع هون وهذا قاع، هاي قيعان كلياتها. لو اخذنا احنا هلا خط مستقيم بيناتين بهالشكل، بنلاحظ انه الاتجاه ما هو صاعد ولا هو هابط، هذا الاتجاه افقي. كمان فينا نعرف انه افقي لما بنحدد احنا القمم. بنحدد القمم، هون في عندي قمة، في عندي هون قمة، في عندي قمة، وهون في عندي قمة. هلا انا لو اخذت خط مستقيم
بين القمم بنلاحظ انه الاتجاه افقي. ليش؟ لانه مثل ما انا ملاحظين هذا الخط موازي، هذا الخط موازي للخط اللي تحته، معناتها هذا الاتجاه ماشي بشكل عرضي ولا يفضل العمل فيه. مثل ما ملاحظين السعر عم يوصل لهون وينزل، يوصل لهون وينزل، ماشي ضمن هالخطين اللي رسمتن انا. تمام؟ هاي العملية كتير لازم ننتبه إليها. تمام، لحد هون بكفي، وإن شاء الله راح نكفي بالأجزاء القادمة. السلام عليكم.